Hello حبايبي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بزاف والحمد لله. سقساوني البارح على الكاطو ديالي، كان top. انا غنطاكيهم لكم دابا. لا معروفه، ما شاء الله، كنهضر ال quality ديال الشعر عند هدى، غنطاكي. Hello hello، مرحبا بنا ومرحبا بكم في قناتنا، قناة لاله المنافسه. اليوم هاد la vidéo اللي تنشر على مواقع التواصل الاجتماعي ديال الفنانة دنيا باطمه، اللي لقى واحد التنمر كبير على الفنانة دنيا باطمه. مجموعة من الناس اللي نشروا هاد la vidéo وتنمروا على الشكل الجديد ديال الفنانة دنيا باطمه وكيفاش ولات الوجه ديالها بهذا المنظر، وهذا الشيء هو اللي خلى رواد مواقع التواصل الاجتماعي ينشروه ويطرحوا تساؤل: واش بصح هذا الوجه دابا اللي كتظهر به الفنانة دنيا باطمه واللي كتقول به هاد الستوريات واللي كدير به مجموعة من الامور في الاونة الاخيرة، واش جا معها ولا ما جاش معها، ولا دنيا باطمه عيقات بهاد عملية التجميل الجديدة اللي ولات دائما كديرها بصفة متواصلة؟ في قناتنا لاله المنافسه كنتمناو انكم تخليو لنا تعليق بعد ما انكم غادي تشوفوا هاد la vidéo اللي كيدوز امامكم، وهو اللي كانت تلاح في story ديالها والبارح، وهي كانت خارجه رفقه الابنه ديالها بواحد الجلباب رائع وممتاز اللي حتى هو قالوا عليه مجموعة ديال الناس زوين وغزال، وان البشرة ديال دنيا باطمه اصبحت في تحسن جديد. واش نتوما مع هذا الوجه الجديد ديال الفنانة دنيا باطمه او لا؟ وهذا الشيء هو اللي غادي تخليونا ان شاء الله في التعاليق، ونتمنوا على انكم تقولوا تعاليق في خصوص او في صلب الموضوع ولا لتنمر حتى في قناتنا. نشكركم في قناتنا، قناة لالا المنافسة. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو وأيضا الاشتراك في القناة، لأن عملنا متواصل دائما معكم لجلب المعلومة من فم السبع باش نشروها لكم في قناتنا، قناة لالا المنافسة. Hello حبايبي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف بزاف. وبغيت نقول البنات اللي سقساوني البارح على الكندورة ديالي، كانت داع وداد كريستال، كانت غزاله غزاله غزاله، الكندورة كتحمق. واللي سولني على ال hair extension اللي كنت عاملاهم البارح في ال event، حتى هما من عند هدى، هدى extension، شي حاجة واحد la page اللي top top top. انا غنطاكيهم لكم دابا. وداد ما شاء الله معروفه، الكنيدره اللي حبيتوها كديرها لكم، وكذلك ال quality ديال الشعر واعر من عند هدى. Donc غنطاكي لكم بجوج و voilà، ديروا لهم follow باش يوصلكم كل حاجة جديدة في عالم الشعر، extension، وصلات اصليه، وعالم القنيطرات والجليبات والقفيطنات. الصحة والراحه.